ديها لنا ولا تديني يمين وحده ولا فيه زياد يلا سيري انا غدير الحاج معايا انا غنرجع زياد زياد ما كيسمعش ستين تبقى بستين هنا جربت بستين زي ما تمشي سيري سيري لو قلت لها ما ترجع هي راجعة هي بترجع هي قلت سيري هي راجعة ثاني اجي قلت لها ادخلي يا حبيبي ادخلي يا حبيبي بابا انت تستطيع ولا ولا تستطيع ولا تقول لا الماء Bon, s'il vous plaît, partagez le maximum possible le live pour commencer. Et bien sûr, ما تنساوش ديروا لي لايك اللي j'adore باش هكذا اللايف كيطلع. ماشي يرمي
بون عافاكم ما تنساوش بارطاجيو لو لايف باش هكذا كلشي يقدر يدخل يشوف معنا اللايف. اي بيان سور نتوما كتفرجوا نتوما كديروا لي لايك لي جادور باش هكذا اوسي اللايف كيطلع. دونك بيان سور سي فو فولي كيف كنقول لكم دائما en attendant يطلع اللايف. دونك عافاكم حاولوا ما امكن انكم تبارطاجيو. دونك فوالا لا بجيب الكرسي الأحمر دابا. عافاكم حاولوا تبارطاجيو في كاع لي جروب. دونك فوالا باش نبداو. دونك عافاكم حاولوا ما امكن انكم تبارطاجيو الماكسيموم بوسيبل. Je te fais ça. Je te fais très bien. Très bon. Oh, merci. Voilà. إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في لايف جديد. معكم مريحة بمجوهرات اليوم. المحل ديالنا وقت تنزيل وبيع وشراء الذهب 18 الكاره بجودة عالية. المحل ديالنا كيتواجد في شارع الوفاء حين رجستر قصر في مدينة فاس، مي كنديروا لا ليفريزون بارتو او ماروك. يعني فين ما كنتو في المغرب كنوصلكم لا كوموند حتى للدار عندكم بلا ما كتحتاجوا تخلصوا ولا لا ليفريزون. بيان سور طريقة التعامل سي تري فاسيل، سي كو كتشوفوا لي زارتيكل اللي كنمشي لكم في لو لايف، كديروا سكرين لارتيكل اللي يعجبكم، كتصيفطوا لينا لاباج فيسبوك اللي ديجا ايبينغلي في الكومونتير بجولي هام، اولا لا رقم تاع لي 0661 72 24 79. دونك فوالا بالنسبه للناس اللي في ليترونجي ما كنديروش لا ليفريزون ليترونجي، سي جوست لي فيل دي ماروك، مي تقدروا تخليو لينا لادريس كيلكان د لا فامي ديالكم هنايا في المغرب نصيفطوا لهم لا كوموند ديالكم ابخي هما يوليو يصيفطوها لكم. دونك فوالا لا بروسيدور هي هذه. بالنسبه كيف قلت الطريقه سهله، كتشوفوا لي زارتيكل كدوزوا الواتساب اي كتخليو لنا لي كوردوني ديالكم اللي فيهم سميتكم كنيتكم لادريس نيميرو دو تليفون اي اون فوتو ريكتو فيرسو ديال لي كارت ديدونتيتي ناسيونال. Donc n'hésitez pas à poser toutes vos questions en privé sur le numéro qui est déjà épinglé dans les commentaires 06 61 72 24 79.
Donc voilà, كنجاوبوا على كاع les questions, les messages et les appels aussi كيف قلت. N'hésitez pas de poser toutes vos questions. بالنسبه شنو اخر وي عافاكم نتوما كتفرجوا نتوما كديروا لي لايك اي لي جادور باش هكذا اللايف دغيا كيطلع. اي ما تنساوش بارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل كيف قلت كو سوا في لي ديالكم افيك فوز امي افيك تو لي زامي. دونك اون اتوندون اللايف يطلع غادي نبدا نقرا لكم لي كومونتير. دونك غير حاولوا عافاكم ما امكن انكم تبارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل. انا جو سي با علاش لو لايف ما بقاش كيبغي يطلع مي سي با غراف. كتبقى في لا كاليتي ماشي في لا كونتيتي كيف كنقول لكم دائما. عصام متابر وعليكم السلام مرحبا بك. مساء الخير مساء النور ماما عمران لي اختي كزين ديالي ميرسي بوغ البارطاج. رشيد النوجي تبارك الله على الزيونات الله يبارك فيك ميرسي. وزاك لورانج ميرسي شكرا لكم على كاع لي كومونتير زوينه. سلام زين لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله ام نجوى. الحمد لله ام امل وورده كذلك ميرسي ما شيري. عندي عندك نجي عندك مرحبا. بون كيف قلت حتى الناس اللي ساكنين فاس والا بغيتو تجيو ديريكتومون المحل تقدروا دوزوا الواتساب غتصيفطوا لينا ميساج وغنخليو لكم لوكاليزاسيون ديال المحل غادي تجيبكم حتى عندنا. سلام زين جاتك جلابه في النعوي ناس كليفنين فاطمه شيري لي اختك حبيبتي. دونك فوالا الزين مغربي ما برازيلي ما تركي. سلام زين صافا الحمد لله ما شيري. سعاد وعليكم السلام. دونك فوالا بون اجي ندي معاك بلوك. ميرسي جهاد بيل بور لا ريبونس لي اختك راكي شابه اليوم. عمري خليك ليلي مرت سفيان ميرسي ما شيري. دونك فوالا مالغري انني زعما فريمون راني زعما ندير والو ابار لو روج مي المهم والمشاركه كنقولوا دائما. سلام لورانج تو فا تري بيان سي دون اون تري بون ماين ثانك يو سو ماتش ما شيري شهدوده. جيسبر كو تكوني بخير وعلى خير و سا في بليزير دير طون كومونتير والله العظيم. عندكم موديل 3 دي وري لينا وقولي لنا شحال. وي ديجا راني لابسه لكم لا باك موديل 3 دي. سينو بغيتي لونسومبل كاين بغيتي لي براسلي اي حاجه بغيتيها موجوده عند مجوهرات فيهم بيان سور كيف ما عودناكم لا كاليتي avant la quantité. Donc voilà جيتي زوينه زين ميرسي ما شيري. ادرار اجاد سلام تبارك الله عليك جا معاك الغوز لورانج نون با الغوز. الان صافا انا جيتي زوينه ما شاء الله. خليك ليلي حبيبتي ليتيسيا لي اختك وعرفتي ديجا راني ترو فاتيغي فريمون. يا البنات عرفتي واحد لا فاتيغ فيا راه باينه غير من انني ما دايره لا مكياج لا والو ابار الغوج على باش ما نكونوش كنكذبوا. دونك فوالا سلام تبارك الله عليك جام. دونك فوالا جاوبت على هاد الكومونتير اي ديجا ميرسي بور لي كور. سلام صافا الحمد لله ميرسي بون كوراج الله يبارك فيك. دوماج كو فو نو فيت با ليفرازون فروش سي بيان دوماج والله العظيم ما كرهناش الصراحه مي سا كوت ترو شير اننا نليفريو ليترونجي. دوكو كنفضلوا اننا نتبعوا ديك لا سوليسيون اللي ديجا قلت لكم في لو ديبي سي كو انكم كتخليو لينا لادريس ديال شي واحد من لا فامي ديالكم هنا في المغرب كنصيفطوا ليهم لا كوموند ديالك ابري هما يوليو يصيفطوها لكم اورانج. اوكي ميرسي شادودا pour la fleur ma chérie. Donc عافاكم n'hésitez pas de poser toutes vos questions sur WhatsApp, le numéro de téléphone qui est déjà épinglé dans les commentaires et aussi de partager le live le maximum possible que ce soit في les murs ديالكم avec vos amis et surtout عافاكم في les groupes باش هكذا كلشي يقدر يدخل يشوف معنا اللايف. دونك فوالا ما تنساوش عافاكم كيف قلت نتوما كتفرجوا نتوما كديروا لي لايك اي لي جادور. قولها باين عليك يمر لك بالك كي ديريكت كنت تاع عصام الحمد لله لي اختك الله يكبر بك ما شيري باين عليك يمر لك بالك. دونك فوالا كيف قلت بالنسبه دونك فوالا عافاكم ما تنساوش بارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل كو سوا في لي ميغ ديالكم افيك فوز امي اي سورتو في لي جروب باش هكذا كلشي يقدر يدخل يشوف معنا لو لايف. اميل دوري السلام عليكم. السلام تبارك الله عليك الله يبارك فيك ريجا. دونك فوالا عافاكم كيف قلت ما تنساوش بارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل اي بيان سور نتوما كتفرجوا نتوما كديروا لي لايك اي لي جادور. دونك فوالا حبيبه ديالي سلامات chaque jour top وجاك لورانج تري كلاس اي بون كوراج ما بيل. ميرسي ما شيري سا مفي بليزير فريمون كيفاش كطلعوا ليا المورال اي تو. دونك كيف قلت عافاكم باش تزيدوا اكثر تفرحوني ما تنساوش بارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل كو سوا في لي ميغ ديالكم افيك تو باش هكذا اللايف دغيا يطلع. اذا بالنسبه لونسومبل اللي لابسه لكم البنات شوفوا معايا اونسومبل اللي غزال بزاف شي حاجه اللي على مود
بون ماشي غير على مود ولكن اخر ما خرجت لي موديل كو سوا ديال لي براسلي لي باغ لي زونسومبل هو هذا ديال القلوي على شكل فنيساس. ديجا راكم غادي سلامتك زين الله يبارك فيك. كيف قلت تانتي الله يشافيك ما شيري لاباس عليك ما يكون عندك بس. دونك فوالا السلام جا معاك لورانج ميرسي عويناتك. دونك كيف قلت بالنسبه لونسومبل اللي انا لابسه ليكم راه تري على مود و تري توندونس ديرنييرمون. دوكو راكم غادي تلقاو شفتو غتكونوا شفتو بزاف ديال لي ستار و بيان ديال لي زارتيست لابسين هاد لونسومبل هذا و بيان هاد لو موديل بالضبط. دونك كيما كتشوفوا معايا عندنا لي بوكل لا شين بوندونتيف هي هادي. البوندونتيف راها فيكس مع لا شين ديالها. صراحه جيتي فنه نسيتيني في لي زارتيكل دوك لي زارتيكل ديالها انت اللي مزينه الله يكبر بك فاتي. عرفتي شنو دابا ملي كنقرا لي كومونتير ديالكم ما باقياش نعاود ندير نقطه ديال المكياج ما غنعاودش انايا ندير شي حاجه سبيسيال مكياج منين دابا انا هاك انا في راسكم فريمون قسما بالله العظيم الا جو سوي ترو فاتيك راني قلت لكم في لو ديبي وعيانه ديال بصح وباينه عليا في وجهي وكيبان لي كنقول قبل ما ندير لايف دابا واش انا موالفه ديما كندير لايف بيان ماكيي اي تو دابا لا محال واش ندير لايف وقلت ماشي مشكل خليني نديرو. دابا ملي شفت لي كومونتير هكا ما بقاش نعاود ندير المكياج. ربي يخليك ما شيري. سلام حبيبتي راك ديما راقيه الله يحفظك من كل شر امين يا ربي طبيعه الحياه. ميرسي بوكو ما شيري بوغ لو كومونتير وما تنسيش بارطاجي لو لايف معاك. لولا لميا حبيبتي بون المحل ديالنا كينشري الوفاء حين نرجستر قصرو في مدينه فاس مي كنديرو لا ليفريزون بارتو او ماروك فين ما كنتو كتوصلكم لا كوموند حتى للدار عندكم. دونك فوالا كيف قلت بالنسبه لونسومبل اللي ديجا لابسه لكم عندنا فيه لي بوكل لا شين بوندونتيف انت اصلا الله يبارك فيك ما سيري لي خطيك. دونك كيف قلت عندنا لا شين بوندونتيف افيك دونك فوالا لا باغ هو هذا اي لو براسلي. دونك لونسومبل كامل كيبقى لكم البنات 15200 درهم الله يكبر بك ميرسي اضرار. دونك عندنا لا باغ لو براسلي لا شين بوندونتيف هي هذه افيك لي بوكل. دونك كيجيو فنين بزاف تري شيك شي حاجه اللي تقدروا تلبسوها شاك جور كيما تقدروا تلبسوها في اون سواري اون سورتي بون نامبورت او. دونك فوالا عندنا لابا كيما كتشوفوا معايا لو براسلي لي بوكل ولا شين بوندونتيف بون باردون. دونك ربي يخليك جهاد بين ما شيري لي زين راه عويناتك اللي زينين الزين ديالي لي لا خداك ميرسي بوكو. دونك فوالا ما شاء الله الله يبارك فيك رباب ايمان. تحياتي ليك خويا عثمان وتحياتي لكاع الجزائريين اللي ديما كيشوفوا معنا اللايف وميرسي بوغ البارطاج وما تنساوش بارطاجيو معكم لو لايف الماكسيموم بوسيبل. علاش كتكذبي ديما طوب لي خطيك ما شيري اصلا يقلبوا بيد ربي يعطيه الستر حلو في وجهو ربي يخليك ما شيري لي خطيك الزين ديالي كتحلونا هاي. دونك فوالا بون البنات غادي نوريكم واحد السلسله يلاه دخلت جديده 10100 500. دونك فوالا 10500 درهم هي 1,10,000 ريال. انا غادي نلبسها لكم دونك شوفوا معايا هاد السنيسله كتجي رائعه. دونك فوالا غنحاول سلام صافا زين باش يجيو كاملين باينين. غنحاول نقادهم سلام صافا واتساب نيميرو التليفون راه ديجا ايبينغلي في لي كومونتير 06 61 72 24 79 كتصيفطوا لينا ميساج اي بيان سور كان فوالا كنجاوبوا على كاع لي كيسيون لي ميساج اي لي زابيل اوسي. دونك فوالا دونك بالنسبه لونسومبل كامل كيبقى ليكم. دونك فوالا تجي قوليها له في بريفي كاين هاد لونسومبل اللي فيه لي بوكل لا شين بوندونتيف لا باغ او لو براسلي لا المهم. دونك لا باغ لي بوكل
لا باغ لي بوكل او لا شين بوندونتيف او لو براسلي. ربي يخليك رباب ايمن، ميرسي ما شيري لي اختك الزين ديالي. دونك كيف قلت عندنا لا شين بوندونتيف لي بوكل لا باغ او لو براسلي، فالونسومبل كامل ديال 15200 درهم هي 15200 درهم و بيان 1520 اورو، 1520 اورو اللي هي 1,104,000 ريال. دونك فوالا كيما كتشوفوا معايا لا باغ لو براسلي لي بوكل او لا شين بوندونتيف، فالونسومبل كامل كيبقى لكم 15200 درهم. دونك نتوما عارفين كو كيف قلت في لو ديبي هاد لونسومبل تري على مود ومعروف بزاف غير ديرنييرمون باش خرج. دونك شكرا بزاف، جو زون بري، مرحبا الف مرحبا وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. دونك كما كتشوفوا معايا بالنسبه لهاد لي بوك لا شين بوندونتيف لا باغ او لو براسلي، فالونسومبل كامل ديال 15200 درهم هي 15200 درهم و بيان 1520 اورو اللي هي 1520 اورو اللي هي 1,104,000 ريال. دونك فوالا 1,104,000 ريال اللي هي 15200 درهم واللي هي 1520 اورو، 1520 اورو اللي هي 105 1520 اورو فوالا اللي هي 15200 درهم. دونك فيه لا باغ لي بوكل او لا شين بوندونتيف، دونك شي حاجه اللي رويميه بيان سور تقدر تلبس مع اي حاجه، حتى شي حاجه بلديه كوم جليبات ولا ليبريتو. بيان سور محبوبات الجماهير اللي لابسه ليكم هنا كتبقى غير ب 800 درهم هي 16000 ريال، 800 درهم هي 80 اورو. سيل فو بلي نتوما كتفرجوا نتوما كديروا لي لايك اي لي جادور وما تنساوش بارطاجيو le maximum possible que ce soit في المغ ديالكم avec vos amis et surtout في الجروب. دونك كيف قلت بالنسبه لونسومبل ما شاء الله اللهم زيد وبارك، ما كرهتش نشري شي خاطر نسلم عليك ان شاء الله. خديجه جبيلو مرحبا الف مرحبا ما شيري، وانا ديما هنا والله يسهل في الرزق ويسهل عليك وعلى جميع المتتبعين والمسلمين اجمعين. دونك كيف قلت فبالنسبه للونسومبل كيبقى لكم 15200 درهم. محبوبات الجماهير دايره غير 800 درهم اللي هي 800 درهم واللي هي 16000 ريال، وي 800 درهم وبيان 80 اورو اللي هي 80 اورو اللي هي 800 درهم. دونك كيما كتشوفوا معايا كتجي انيقه بزاف تري شيك. دونك فوالا اي كتبقى لكم 800 درهم اللي هي 800 درهم واللي هي 16000 ريال، 800 درهم وبيان 80 اورو 80 اورو اللي هي 16000 ريال. دونك كما كتشوفوا معايا كتجي حليلوه بزاف في البيسه غزاله بزاف، وكتبقى لكم 800 درهم وبيان 80 اورو اللي هي 80 اورو اللي هي 16000 ريال. دونك فوالا سلام جمعك لورانج حبيبه ديما زوينه او توب، ميرسي ما شيري لي لاختك الزين ديالي ميسيو مي حبيبه ديما منوره بوجودكم ما شيري. يا عمري اليوم راكي تهبلي حفظك من العين، امين يا ربي. ميرسي ما شيري وتحياتي لكاع الجزائريين اللي ديما متبعينا. دونك فوالا دونك كيف قلت مرت سفيان بالنسبه فوالا كيف قلت ما تنساش بارطاجي لو لايف الماكسيموم بوسيبل عندك في جروب الجيريان. دونك فوالا على اساس اختي نتيا ما كديري والو الله يعطينا وجهك كندير لك سوبريمي لهاد الكومونتير. لاي واش تسوبريمي يلا سكتي حسن ما نزيد لك بلوك. واش كاين شي حاجه زوينه ورخيصه شويه باش نفرح مولات الدار؟ اي ميرسي مرحبا سي ياسين، موجود كل خير، غير قول لي شنو بغيتي وحنا عندنا كلشي عندنا كيفرح. لي غورميت كاين من 800 درهم 900 درهم وانتيا طالع سنيسله هي ديال سنيسله دايره غير 800 درهم، ثمنها جد مناسب وحتى يعني شي حاجه اللي زوينه باينه وديجا عيالات كيحماقوا على هذا الموديل هذا. دونك الا بغيتي تاخذ ليها احسن سوربريز سينو داك تاخدي شي حاجه ما اكثر مرحبا ما عندناش مشكل، لينا نعاونوك في الاختيار. دونك فوالا فضيله روج. دونك فوالا امين نفرح ملي تجاوبيني. مرحبا حبيبتي والف مرحبا الله هاودتي. دونك فوالا فبالنسبه لاباك دو مارياج شوفوا معايا ديجا لابسه لكم هاد لاباك دو مارياج هنا اللي كيجي غزال بزاف ديال المملكه ديال 3600 درهم هي 3600 درهم بيان 360 اورو 360 اورو. اماني ال منوره بوجودكم ما شيري لي اختك حبيبه ديالي. دونك فوالا فبالنسبه لهاد لاباك كيبقى لكم 3600 درهم بيان 360 اورو 360 اورو اللي هي 72000 ريال. دونك فوالا هاد الخطره
جهاد حبيبتي ما تجينيش نهائيا لورونجي بيسكو سا مون ماري ما كيحملوش، وانا ديجا كنت كندير دائما كنموت لا روج عليه في المارون وكيعجبني وكيجيب لي بالي كنجي زوينه به. مي الاراء كلشي كيقول لي لا ما زوينش صافي وانا نحيد. سلام شحال هاديك السنسله والخاتم ابراهيم خويا. بالنسبه لونسومبل اللي فيه لي بوكل لا شين بوندونتيف و لو براسلي، دونك لونسومبل كامل كيبقى لكم 15200 درهم اللي 1520 اورو اللي هي 15200 درهم. 15200 درهم او بيان 1520. جهاد كون كان روج غيجي زوين غيجي حسن وحسن روج، ولكن شويه اكزاجيري. سينون مارون سا مارش با. انا لا راني تكلفت انا. سلام اختي صافا، بغيت شي خاتم ديال الخطوبه. مرحبا خويا هشام. كاين هاد لاباك لي ديجا لابسه لكم هنا داير 3600 درهم 3600 درهم او بيان 360 اورو اللي هي 72000 ريال. 3600 درهم زين شحال اختي رخيصه بزاف فابور. دونك كيف قلت بالنسبه لباك د مارياج كيبقى لكم 3600 درهم. واش ما عندكم ان شاء الله ما غيقولي لي 3600 درهم هي 72000 ريال 3600 درهم. حدا قلت لك ليت الفلك عطيتي انا الفرش سيري بحالك. 3600 درهم بالنسبه لباك د مارياج اللي هي 3600 درهم بيان 360 اورو 72000 ريال. بالنسبه لهاد الخاتم ديال المملكه 3600 درهم اللي هي 3600 درهم بيان 360 اورو. الله يحفظك يخليك ديما فرحانه يخلي لك زمان. امين يا ربي ما شاغي لي اختك الزين ديالي جهاد ويعطيك ما تمنيتي تنتيا في خاطرك ان شاء الله يا ربي. دونك 3600 درهم بيان 360 اورو 3600 درهم اللي هي 360 اورو بالنسبه للباك ديال المارياج. دونك هانتوما فوالا كيبقى لكم 3600 درهم. فاطمه المسعودي ما شاء الله راكي منوره حبيبتي شامعك الاورانج كيحمق خليك ليلي ما شاغي وينات كلي فنين. دونك كيف قلت بالنسبه لباك المارياج ديال 3600 درهم ديال 72000 ريال. كاين هذا اللي لابسه لكم هنا الوسط ديال شانيل. دونك عافاكم ما تنساوش بارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل و نتوما كتفرجوا نتوما كديروا لي لايك لي جادور باش هكذا اللايف دغيا يتبارطاجا ويطلع. دونك فوالا. فبالنسبه كيف قلت لهاد السنيسه دايره 800 درهم هي 800 درهم هي 16000 ريال. كاين لاباك ديال شانيل داير 2800 درهم 65000 ريال 2800 درهم بيان 280 اورو اللي هي 280 اورو اللي هي 65000 ريال. بالنسبه لاباك ديال شانيل اللي كاين الوسط عندنا اوسي الكلوي بيان سور لاباك شانيل راه كاين لو براسلي ديالو. فالبراسلي كيبقى لكم 6800 درهم 136000 ريال 6800 درهم بيان 680 اورو. ولا باك 2800 درهم 56000 ريال 56000 ريال 136000 ريال بالنسبه لو براسلي. كاين اوسي دونك فوالا كي تشوفي كيعطيك نور على نور. امين يا ربي. سلمي ليا بزاف على جدتك مرات سفيان ليلى اختك حبيبتي سلمي لي عليها بزاف وقولي لها تكثر من الدعوات. دونك فوالا امين يا ربي. الله ينجحوا يا ربي جهاد بال ويعطيكم كاع ما نويتيو في خاطركم ان شاء الله يا ربي ونجح كاع الوليدات اللي كيدوزوا الباك سيزيام بون اللي عنده اي اكزامان ولا اي حاجه الله يفرحوا يا ربي بالنجاح ويفرح والديه. دونك فوالا تتعجبيني من تكوني ناشطه وفرحانه. الله يكبر بك ام محمد ليلى اختك اوتوماتيكمون غير كتشوف دي كومونتير لي زوينين وناس زوينين بحالكم اوتوماتيكمون راه المورال كيطلع وكيجي لونفي ديال الخدمه وديال كلش. دونك فوالا. فبالنسبه لهاد لو براسلي كما كتشوفوا معايا ديال شانيل كيبقى لكم هانتوما 6800 درهم هي 6800 درهم. شحال داير هاد الكلو اللي عطيتيني ياسين؟ دونك كما كتشوفوا معايا بالنسبه ل دونك هانتوما كاين البراسلي شانيل كيبقى لكم ب 6800 درهم. بالنسبه للكلوي راه كيمشي مع لونسومبل ديالو هانتوما شوفوا معايا غنحاول نقرب لكم لاكام. دونك كما كتشوفوا معايا كاينين هادو بثلاثه معاهم الكلوي كيمشي مع قلت راه كي فرحانه اش كاين زوينه والو والله ما كاين شي حاجه غير مع الناس الزوينين بحالكم كنفرح. دونك بالنسبه لهاد لو براسلي كلوي كيمشي مع لونسومبل ديالو. كاين هذا شانيل كيبقى لكم 6800 درهم هي 680 اورو 136000 ريال. كلو كيبقى لكم 5000 درهم هي 100000 ريال. وهذا فين كليف كيبقى لكم 9800 درهم. مازال عندي هنا
دونك فوالا 9800 درهم هي 980 اورو اللي هي 196 الف ريال 9800 درهم بيان 980 اورو 980 اورو. دونك فوالا 20 كليف. وما بالنسبه للسريتله اللي ديجا لابسه لكم هنا مان سامبل كتلبس بور شاك جور بور لا في كوتيديان. دونك كتبقى لكم هاد السريتله ب 11700 درهم هي 11700 درهم و بيان 1170 يورو اللي هي 1,034,000 ريال. 1,034,000 ريال بالنسبه لهاد السريتله ثلاثه بهم، ثلاثه ديال لي بغاسلي شي حاجه كارتي اللي زوينه بزاف و بور شاك جور كيف قلت. وكتبقى لكم هاد السريتله ب 11700 درهم اللي هي 1,034,000 ريال. دونك فوالا نو حبيبتي وفقك بنتي راكي عزيزه الله يكبر بيك ميرسي. دونك اللي اختك طبيعه الحياه كنحماق عليك رباب ايمن امين ما شيري بلوتو انا حبيبتي اللي اختك. دونك فوالا سي لان بري دو سوتوار غيزلان بن حبيبتي. بالنسبه لو سوتوار اللي لابسه لكم هنا فيه ثلاثه ديال السنيسلات كما كتشوفوا معايا هنايا. دونك فوالا انا غنحاول نقرب لكم باش يبان. دونك هكا كيجي هذا. فبالنسبه لهاد لو سوتوار كيبقى لكم دونك بقايا طلعنا هاد شحال هذا ان شاء الله توجور على شحال. دونك هاد لو سوتوار كيبقى لكم 9700 درهم 194,000 ريال 194,000 ريال اللي هي 970 اورو اللي هي 194,000 ريال بالنسبه لهاد السنيسله. دونك فوالا كتبقى بلوتو سوتوار فيه ثلاثه ديال السنيسلات 9700 درهم اللي هي 970 اورو اللي هي 194,000 ريال 194,000 ريال اللي هي 9700 درهم. قالت ان شاء الله توجور في حالك امين الله يطول عمرها حتى هي مرات سفيان. ميرسي بوكو ليك ولجداتك ولي اختك الزين ديالي. وفاء حبيبتي صافي لونطون شحال هادشي ماشي عاد شحال فيه من غرام. غيزلان حبيبتي سكي كونسيرن لو بوا دياميتراج كاع لي ديتاي سور واتساب كدوزي الواتساب كتخلي لنا ميساج وكنصيفطوا ليك كاع لي فوتو وكنجاوبوك على كاع لي كيسيون اي حاجه بغيتيها. علاش كنتي معنا في الكومنت بحالي نو او كونترير ياسين اضرار بالعكس. انا بعدا اصلا معروفه لي فان ديالي كاملين وبيان المتتبعات ديالي كاملين علاش كيدخلوا ديما كيشوفوا اللايف ديالي في نظركم غير حيتاش انا كنقرا لي كومونتير واحد بواحد وكنجاوب واحد بواحد وكنعطي الكاله ونعطي الخاطر لكلشي وسوا غتشري سوا ما غتشريش كنجاوبك كنوريك اي حاجه عندي في المحل ما عنديش غرام ديال المشكل. ابار سا الا ما كانوش لي كومونتير بزاف ما كانوش لي كيسيون سي بور سا كنبقى كندوز لي زارتيكل دغيا وما كنقراش لي كومونتير. هادشي علاش سينون كانوا لي كومونتير وكنتجمع وكنعيش نهضروا راني كنهضر وكنجاوب كلشي وكنعطي الخاطر لكلشي بالعكس راه معروفه فيا شحال هادي. الله يوفقكم امين يا ربي ميرسي بوكو. دونك غادي ندوز لي باغ لي ديجا لابسه لكم هنا. كاين هذا ديال 3 دي كيبقى لكم 2400 درهم اللي هي 48,000 ريال 2400 درهم بيان 240 اورو 48,000 ريال. ناديه البوراوي وعليكم السلام ما شيري مرحبا بك. دونك 2400 درهم هي 48,000 ريال 2400 درهم بيان 240 اورو اللي هي 48,000 ريال بالنسبه لهاد لا باغ ديال 3 دي. عندنا اوسي لا باغ اللي لابسه لكم في لو ميليو الله يبارك فيك ناديه كيبقى لكم 3300 درهم هي 66,000 ريال 3300 درهم بيان 330 اورو بالنسبه للا باغ اللي الوسط. دونك فوالا 3300 درهم هي 66,000 ريال 3300 درهم بيان 330 اورو. كنتبع معكم ديما مرحبا. دونك فبالنسبه لهاد لا باغ اللي ديجا لابسه لكم هنا الوسط كيبقى لكم 3300 درهم اللي هي 66,000 ريال. ربي يخليك وفاء ما شيري اللي اختك. دونك كيف قلت بالنسبه للا باغ الوسطاني كيبقى لكم 3300 درهم هي 66,000 ريال 3300 درهم بيان 330 اورو اللي هي 66,000 ريال. عندنا هاد لي غورميت دونك شوفوا معايا كاين هاد لا بروميير غورميت اللي لابسه لكم هنا كتبقى لكم 1900 درهم هي 1900 درهم بيان 190 يورو 190 اورو اللي هي 38,000 ريال. دونك فوالا هانتوما ديري لينا الخلخال ماري مازال كاين شي خلخال داكور انا نوريه ليك دابا ماري. دونك كيف قلت بالنسبه لهاد لا غورميت ديال الخريشات محبوبات الجماهير السنيسله ديالها ديال الشوبار كما كتشوفوا معايا. عزيزه كلاز حبيبتي دوزي الواتساب نصيفطوا ليك كاع لي موديل اللي كاينين ديال الكلوي افيك لي بري ديالهم وشوفي على خاطرك ديك الساعه سنيسلات ديال الكلوي. سينون هذه اللي ديجا لابسه لكم هنا ديال الرافينيتي
صحيحه وثقيله. السلسله ديالها ما تخافوا لا تقطع لكم لا والو حيت فريمون غليظه بليسكو سا ان البوندونتيف اي فيكس فيها اوتوماتيكمون. غير كتشوفوا البوندونتيف فيكس في لاشين عرفوها كو ديال رافينيتي بدون منازع وبدون مناقشه. بالنسبه لي بوكل حتى هما كيجيو طويولين على هذا الشكل هذا. بيرسونيلمون جي ترو ايمي هاد لونسومبل هذا حيت يزيد ترو كلاس وزوين بزاف. انا ما عنديش مع تري عندي غير مع ترو. وهذا شحال. مرحبا سلام اختي الين بك وسهلين. يا وني بيك كريمه سمره تحياتي للناس ديال الجنوب والصحراء المغربيه اون جينيرال. وما تنسيش بارطاجي معاك لو لايف في لي جروب ديال الصحراء. بون عاوتاني اللايف البنات كيهبط وما عرفتش علاش. حاولوا ما امكن انكم ديروا لي لايك اي لي جادو حيت هو عاد دابا كان 100 هو وصل ل 50 عرفتش كيفاش طرالو. المهم عافاكم حاولوا ما امكن تبارطاجيو لو لايف وديروا لي لايك اي لي جادو على الاقل حتى الا ما قدرتوش تبارطاجيو لو لايف ديروا غير لايك وجادو. مجاورات عندكم زوينين بزاف بزاف. الله يكبر بك رباب ايمن ميرسي ما شيري. دونك فوالا عافاكم البنات سيل فو بلي حاولوا ما امكن تغياجيو بوزيتيفمون اللايف باش هكذا يطلع حيت فريمون كيهبط واحد الهبطه خطيره. دونك فوالا الله يحفظك اختي طول عمرك. وي اختي غادي نبارطاجي. الله يكبر بك كريمه سماره وتحياتي للناس ديال السماره اون جينيرال والصحراء المغربيه. دونك كيف قلت بالنسبه للسنيسله اللي لابسه لكم هنا ديال محبوبات الجماهير دايره 800 درهم 16000 ريال. الله يفي روحك بزاف بزاف الزوينه ديالي. نروح ندير العشاء بصحتك وراحتك ما شيري لي اختك وسلمي لي على جدك. دونك فوالا. فبالنسبه لهاد السنيسله اللي لابسه لكم هنا فيها لويزه ديال 21 ديال الفروج البنات 10 فرانك شي حاجه اللي غزاله بزاف. ها نتوما الخدمه ديالها فنه دايره بالدب ديال 18 سنيسله ديال البالميلا. دونك هانتوما عندنا لويزا معاها اي كتبقى لكم هاد السنيسله كما كتشوفوا معايا كتجي غزاله بزاف وحتى لو بري ديالها زعما راه ريزونابل. كتبقى لكم هاد السنيسله ب 9700 بلوتو 10500 درهم و 150 اورو اللي هي مليون و 10000 ريال. 10500 درهم. وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. 10500 درهم اللي هي مليون و 10000 ريال. 10500 درهم بيان 250 اورو اللي هي 10500 درهم. ما شاء الله جا الحلمه ديال الله يبارك فيك حبيبتي. واش عندكم الصفات ديال الحزام؟ وي كاينين مي سور كوموند. الا بغيتيو كدوزو الواتساب كتخليو لينا ميساج. بيان سور كيبداو من 10 المليون وانتم طالعين حتى ل 40 مليون. ميرسي اختي جو فوز اون بري. مرحبا. انا باغيه واحد الخويت. دونك فوالا. دونك هانتوما شوفوا معايا بالنسبه لهاد السنيسله كتبقى لكم 10500 درهم اللي هي مليون و 10000 ريال. وهذه كتبقى لكم 800 درهم اللي هي 800 درهم. نسلم عليك ودعت اختك الله يطول في عمرك. امين حبيبتي ليلى اختك الله يسلم عليها الخير ميرسي بوكو. دونك كيف قلت بالنسبه لهاد دابا قلي لنا الوزن ديال 3300 درهم. هذه السعوديه 3300 درهم اللي هي 66000 ريال. 3300 درهم بيان 330 اورو اللي هي 330 اورو اللي هي 66000 ريال. 3300 درهم وبيان 330 اورو. دونك فوالا نكمل لكم لي بري ديال لي غورميت. فهاد لا بروميير كيف قلت دايره هانتوما. دونك بالنسبه لا غورميت الاولى 1900 درهم 38000 ريال. 1900 درهم بيان 180 يورو 190 اورو اللي هي 18 18 كان دابا ما يمكنلكش تعرفوا حيت ما فيهمش الطعم. هانتوما 1900 درهم هي 38000 ريال. واحد بوسه كبيره من طنجة سيرفيس. ربي يخليك. تحياتي للناس ديال طنجة عروسة الشمال وكاع المغاربه فين ما كنتو دائما كيف كنقول لكم كنحييكم من طنجة حتى للقويره. دونك فوالا. فبالنسبه لهاد لا غورميت اللي لابسه لكم انا دايره 1900 درهم هي 38000 ريال 1900 درهم. هاد لا غورميت مكتوبه فيها لوف كتبقى لكم هانتوما 1600 درهم اللي هي 1600 درهم وبيان 160 اورو اللي هي 32000 ريال 1600 درهم. دونك فوالا 160 اورو اللي هي 1600 درهم. دونك فوالا 1600 درهم اللي هي 1600 درهم وبيان 160 اورو 32000 ريال. ايوا يا حبيبه بسلامه مرت سفيان كيتزادنا بلا حدود. الله يكبر بك راه باب ما شاغلي لي خطيك. دونك هاد لا غورميت
كتبقى لكم 1600 درهم اللي هي 160 اورو اللي هي 32000 ريال. كاينه هاد لا بتيت غورميت يخليك ديك الزيونين ويخليك ليلي حبيبتي خليتك العوينات اللي فنين. برافو اختي عليك، الله يبارك فيك. لمياء السلام، تحياتي لك ام صلاح. لاباس الحمد لله. ملوكه ما شيري مرحبا بك انتي وكاع البنيتات اللي طاقيتي معاهم. دونك فوالا، فبالنسبه لهادي دايره 800 درهم هي 800 درهم وهي 16000 ريال. هانتوما 800 درهم هي 800 درهم ب 80 اورو 16000 ريال. كاينه هاد لا غورميت لا حسبني عندك الماكينه. دونك فوالا هذيك ذهب 3200 درهم هي 3200 درهم بيان 320 اورو 320 اورو. رباب ايمن رحاب حبيبتي. ذهب ياك. دونك هاد لا غورميت 3200 درهم 3200 درهم بيان 320 اورو فيها لي بول. دونك فوالا وكاينه هادي ديال السيره كتبقى لكم هانتوما 5000. هاك شوف هذه واش دونك بالك. فوالا 5400 درهم هي 5400 درهم 108000 ريال هي 5400 درهم بيان 540 اورو اللي هي 540 اورو. 5400 درهم اللي هي 108000 ريال. كاين هاد لا غورميت في هاد لي 3 تريونغل دايره 4800 درهم 96000 ريال هي 4800 درهم هي 480 اورو 480 اورو. دونك فوالا 96000 ريال. سلام يخلي لي روم سا تو فا سوبر بيان. ميرسي مينا القصابي سا مفي بليزير دو لير دون كومونتير لي ليغ تكازين ديالي. مرحبا الف مرحبا. غيزلان شويه ماشي غير صبروا معانا. دونك بالنسبه لهاد لا غورميت لا ديرنيير غورميت اللي لابسه لكم هنا بحال دراتكم. كاش ما يكونوش دونك فوالا 5500 درهم خلي هذيك الخضره 5500 درهم اللي هي 5500 درهم بيان 550 اورو هو تيقول لك شحال 110000 ريال. نشوف ونبدل بعدا نشوف 5500 درهم هي 5500 درهم بيان 550 اورو. دونك فوالا 5500 درهم اللي هي 5500 درهم بيان 550 اورو 550 اورو. فوالا بالنسبه لهاد ديرنيير غورميت باردون 2100 درهم. بجوج. لا غير واحد. شكون هو هذاك البيض؟ بزاف. لا قليل زعما. ضحك يا سي. حنا عاد نجيبو لك سيتين كلها. قلتي بجوج قلنا لك واحد. ما مخلصين واش راه هاربين لك هادو سيتين. والله ما هاربين له. لا دونك فوالا بالنسبه لي براسلي كاين هاد لي 3 براسلي كيبقاو لكم 11700 درهم اللي هي 1,34,000 ريال اللي هي 11700 درهم بيان 860 يورو 1,34,000 ريال. كاين هاد لو براسلي بلوي كيبقى لكم فوالا مع لونسومبل ديالو فيه لا باغ لو براسلي لا شي بوندونتيف و لي بوكل. دونك لونسومبل كامل كيبقى لكم 15200 درهم. دونك فوالا 1,104,000 ريال بالنسبه للونسومبل كامل. بون عافاكم نتوما كتفرجوا نتوما كديروا لي لايك لي جادور وما تنساوش بارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل. 57000 ريال. هذا ب 57 وهذا ب 42. شكرا على الجواب. مرحبا حبيبتي. مرحبا الف مرحبا. دونك فوالا باردون عافاكم ما تنساوش بارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل سيل فو بلي. حيت فيه الحجار ما فيش شي 8600 ريال الغرام. وهذه شوف لنا هذه شحال تسوى هذه في الديار قالت لك حجر بريون شوف لي واش عنده فيه ماشي بريون ما عندك تك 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 ما عنديش خسر لي ناخذ والله لا السافر فوالا وراه حتى تقطع لا ما تحلفوش بالله. شكرا على باينين بريون. الله يبارك فيك. دونك هانتوما انا شريت هادو عرفت هذه بريون حجر بين حرف. دونك شوفوا معايا لا باك دو مارياج كيبقى لكم 3600 درهم اللي هي 360 اورو. انا عندي نجيب شي جوج مدجات صوبهم لي فوالا جوج مدجات عندي 3600 درهم. هي سلمى فبالنسبه لهاد لا باك كيبقى لكم 3600 درهم. الشوفه ديالو باين فهمتي. يلا تبقاو تبقاو تحلفوا على الغاموس. هذا لا هذا ما كيبانش لك. فوالا
فبالنسبه لاباك المارياج كيبقى لكم 3600 درهم اللي 360 اورو 72000 ريال. هذا اللي الوسط 2800 درهم اللي 55000 ريال 2800 درهم وبيان 280 اورو 280 اورو انا شكيت فيهم ماشي 56000 ريال. أدرار أجاد هذا اللي هنايا داير 2800 درهم 56000 ريال وهذا 3300 درهم 66000 ريال 3300 درهم بيان 330 اورو 66000 ريال 2700 درهم راه عنده الفيزا دونك 48000 ريال. دونك فوالا بالنسبه لهاد النسله اكرام ايستا مسلم اختي لاباس عليك كلشي بخير تبارك الله عليك شي منوره بوجودكم ما شيري. ميرسي بوكو اكرام لي خديك. دونك بالنسبه لهاد النسله فيها كما كتشوفوا معايا ديال دونك فوالا هاد السلسله كتبقى لكم 10500 درهم اللي هي مليون و10000 ريال 10500 درهم وبيان 1050 اورو اللي هي مليون و10000 ريال. لا لا كاين شوف لها هذيك المارغريتا ماشي شوف لا اسالك هذا اختي كيف كتزين لاباس عليك؟ الحمد لله تولي مراكش ميرسي. الدرار هادو اللي لاباس عليكم كيمشيو مع لونسومبل ديالهم. دونك لونسومبل كامل داير 15200 درهم اللي هي مليون و104000 ريال. دونك فوالا شوفوا معايا هاد لاباك د مارياج كيبقى لكم 3600 درهم اللي 360 اورو اللي هي 72000 ريال 3600 درهم بيان 360 اورو 72000 ريال. هذا ايمان الله يكبر بك ما شيري ليلى. دونك فوالا هاد لاباك كيبقى لكم 3600 درهم بيان 360 اورو 72000 ريال بالنسبه لهاد لاباك د مارياج. فوالا دونك بالنسبه لهاد لاباك كيبقى لكم 3600 درهم هي 72000 ريال 3600 درهم بيان 360 اورو. تيجاكم شحال ثمنهم؟ رجاء ماشي غير كاينين الصغار كاينين الكبار كاينين اللي بغيتي. دونك الا بغيتي دوزي غير الواتساب صيفط لينا ميساج خلي لينا ميساج تماك ونوريو لك لي موديل اللي كاينين. كاين هاد لاباك شوفوا معايا فيه دي بتيت بول جنيباز كيبقى لكم 3000 درهم هي 60000 ريال 3000 درهم وبيان 300 اورو اللي هي 3000 درهم 60000 ريال 3000 درهم بيان 300 اورو. هانتوما 3000 درهم هي 300 اورو كاري. حبيبه شحال الغرام امتب ملكه ماشي غير 370 مي خامي يعني ما مخدوم ما والو 7400. فبالنسبه لهاد لاباك كيبقى لكم 3000 درهم هي 60000 ريال. هي بغات خاتم فيها حجره ومدوره وفيها الحجر صافي. هانتوما 3000 درهم اللي هي 300 اورو. كاين هاد لاباك هانتوما 2600 درهم هي 2600 درهم بيان 260 اورو. بون البنات انا كنوريكم لي باك د مارياج. نايمه مرحبا بك. كاين هذيك كاين عندي ديال راه دونك فوالا ديال لويزا شوفي هذه ديال علاش؟ داك اللوز 21 والله اللوز الفروج 21 واحد دابا هو اللي كاين كيديروا فيه هذا انا كيديروا فيه سميتو. شوفي هذه الحاجه دونك فوالا عافاكم نيزيتي با تبارطاجيو اللايف الماكسيموم بوسيبل. رافينيتي كله ما كانش جداد. دونك بالنسبه لهاد لاباك داير 2600 درهم اللي هي 2600 درهم وبيان 260 اورو 2600 درهم. جيب لا برمانه 2600 درهم 2600 درهم وبيان 260 اورو اللي 260 اورو اللي 52000 ريال. شوفي هذا الحاجه حيت لا كولور واعره 2600 درهم هي 2600 درهم بيان 260 اورو. ندير شو طاليه خذيها ديالها هما ما كيطلق طفل كتمشي تعاوين انا صدقت على 2600 درهم ولكن هذا الفرق هذا اللي
تركب لك فوق 2600 dirhams bien 260 euros شحال البري؟ لا لا الصوم غادي بوصل ديالها غراتويتمون لا هذه ويلا لا 2600 درهم هي 2600 dirhams bien 260 euros 260 euros اللي 52,000 ريال دونك فوالا 2600 درهم هي 260 euros اللي 52,000 ريال كبيره عليها بزاف. دونك فوالا 2600 درهم. مرحبا حبيبتي نعيمه اللي يخطيك. ماشي ديامون. دونك هانتوما بالنسبه لهاد لاباك ديال 2600 درهم هي 2600 درهم هي 260 اورو 260 اورو. عجب ما هادي ديرها شي كاين هاد لاباك فنان اللي كنتي اختي داير 2500 درهم هي 2500 درهم بين 250 اورو 250 اورو اللي هي 2500 درهم 2500 درهم بين 250 اورو. فوالا باش تبقى سيلفي 2500 درهم ملي جا كاين هذه زوين هذه زوين اللي 250 اورو. كتبعتو شي 2 هانتوما. درهم كيديرها 50,000 ريال 2500 درهم بين 250 اورو. دونك هانتوما الشعب هاي يعطيها لنا انا ما كان خصني نحفظ زوين كاين هاد لافاك كيبقى لكم 3800 درهم هي 380 اورو. الاخرين البلديين فوالا 76,000 ريال هي 3800 درهم. بلديه هذه 3800 درهم بين 380 اورو 380 اورو 76,000 ريال. قلت الدمج ديالها 3800 درهم هي 380 اورو اللي 76,000 ريال بالنسبه لهاد لاباك. عافاكم ما تنساوش بارطاجيو لو لايف لو ماكسيموم بوسيبل. اختي انت اللي غادي تبقاي تدير 3800 درهم هي 380 اورو 76,000 ريال 3800 درهم بين 380 اورو 380 اورو 76,000 ريال 3800 درهم. عطيني شوف هذه هات كاين محل ديالكم الشارع الكبير وي في الشارع الكبير ديال الوفاء طريق الصفر في حي النرجس. تخطبي بها دونك فوالا دبر على شي حياد لا زيد لا زيد كاين هاد لافاك كيبقى لكم 3400 درهم 3400 درهم بين 340 اورو 68,000 ريال 3400 درهم هي 3400 درهم وبين 340 لا راه كتحمل من تحت 3400 درهم هي 3400 درهم بين 340 اورو هي فاس الحاجه 68,000 ريال هي 3400 درهم كتندم والله 3400 درهم بين 340 اورو احنا خدينا وجدي 68,000 ريال يصدق مزيان 48 اورو اللي هي 68,000 ريال هذاك عندهم 3400 درهم بين 340 اورو 68,000 ريال. دونك فوالا جابوا لي واحد جوج ديال الخبز كاري كيجي غزال بزاف وكيبقى لكم 3400 درهم اللي هي 3400 درهم بين 340 اورو. دونك فوالا 68,000 ريال. ميرسي ادرار. قلت لي وشوف لي شي كاين هاد لاباك اوسي ديال 2400 درهم هي 48,000 ريال. لا فاصل 2400 درهم بين 240 اورو 48,000 ريال. اجمعهم لا اجمعهم 2400 درهم هي 2400 درهم بين 240 اورو 240 اورو. شوف لهم شحال يجيبوا 2400 درهم جبد كاري راجل 2400 درهم بين 240 اورو 240 اورو اللي هي 2400 درهم. هذا الدويه فوالا الصباح 2400 درهم بين 240 اورو ديال 48,000 ريال. عطاتي امل دايره كاين هاد لاباك كيبقى لكم 2400 درهم 2400 درهم وبين 240 اورو 48,000 ريال. فوالا سلام تبارك الله عليك ديما منوره بوجودكم مشاغل هلال خطيك نوال سعيد. درتي هذه دونك 2400 درهم 2400 درهم بين 240 اورو 48,000 ريال. 2400 درهم بين 240 اورو 240 اورو اللي هي 2400 درهم.
2400 درهم. سنزين منوره بوجودكم ما شيغي هناء دعاء. ما اختي خليتيها توجد 2400 درهم. 2400 درهم بيان 240 ما اورو. تبغيش نقولها مولدي ما خرجوش هذه اختي 48 ألف ريال هي 2400 درهم. خيط ما يجي بعد الخيط 48 ألف ريال. حمار نصوب لك الحمار 2400 درهم. 2400 درهم بيان 240 اورو. 48 ألف ريال. Voilà. 2400 dirhams, bien 240 euros. Bon, pardon. 2500 درهم هذا الثمن ديال يونس انا بلي كيزعمني داك الطريفات شحال تطلع هذيك يعني يا ياسين كيقول لك هاك الساعه تزعم دابا بجوج غادي تجي لا غير بدنا وعاد نشوفوا شنو نديروا ياسين انا نكمل لك دابا انا وصاحبتي غنجيو باش تكمل لك الخاتم موراها ناخذ داك الهاجم والحوار الخير درجات. يا سي دابا هذه حالتها يا سي هذه حالتها هاك رد الخاتم انا داير نقرا نعطيها خاصة نقرا واحد الميراث هذيك القرار ماشي هذه بارك الأراء ولاش كتقول لها القرار 3400 الحاج وغير Donc 3000 voilà. ما تخرجش بالنسبة ديال يونس لا مازال لهاد لاباك داير 2700 درهم مثلا 2700 درهم 54 ألف ريال هي 2700 درهم بيان 260 يورو. هذوك بجوج 74 كاين هاد لاباك ديال المملكة شوفوا معايا 3400 درهم 68 ألف ريال. الحاج راه ما انت مازال عندي وقيله الزياده ديالك ماشي لا هو زياده ماشي 3400 درهم 2400 درهم بيان 240 اورو. لا لا 840 اورو هي 3400 درهم. هذيك حسبيها لنا 68 ألف ريال 3400 درهم بيان 340 اورو. فضيله راه ثقيل راه غادي ل 10 الغرام ماشي ساهل فوالا 68 ألف ريال هي 3400 درهم. دونك كاين هاد لاباك تشوفي الدمج ديالو ما تحيديه من يدك خليك لي ملوكه ماشي غير لي 2000 2000 درهم هي 2000 درهم واللي 40 ألف ريال 2000 درهم كنديرهم زين وبيان 200 اورو. 1650 درهم 2000 درهم هي 2000 درهم بيان 200 اورو 200 اورو. 30000 ريال 2000 درهم هي 40 ألف ريال 2000 درهم بيان 200 اورو. شي خاتم نعطيك شي كورميط نعطيك شنو بغيتي دمنيش شنو الدماج اللي بعتي شي كريميطه عندي الدماج هاد السلسله اللي فيها الكلو شحال تدير. هذه اللي انا لابسه لكم هنايا كلوي ماشي كلو انا غادي نوريها لكم. هذه كتشبه لونسومبل ديالها فيها لو لا شيب بوندونتيف لي بوكل لا باغ و لو براسلي دونك لونسومبل كامل كيبقى لكم انتوما 15200 درهم. بحال هادو كملي نعطيك كريميطه الخري الشات بحال هادي كاين هاد لونسومبل والله الا كيديرهم اكبر منك 2700 درهم 2700 درهم بيان 260 يورو 270 اورو اللي هي فوالا 54 ألف ريال. هي هذيك 2700 درهم بيان 260 يورو اللي هي 270 اورو اللي هي 54 ألف ريال. لا 270 اورو اللي هي 2700 درهم اللي هي 54 ألف ريال. لا زوينه زوينه خليك لي ورد سفيان ماشي غير لي اختك كازين ديالي داك اللي بوكل وي ميلا فوياس اللي فيها الفيزا هذه دايره 10500 درهم مليون و 10000 ريال مليون و 10000 ريال هي دونك فوالا 10500 درهم. بالنسبه لهاد لابا كيبقى لكم 2700 درهم 2700 درهم بين 260 اورو اللي 270 اورو اللي هي 54000 ريال دونك فوالا شويه يا 2700 درهم هي 54000 ريال. كنجي كندير الثمن بوحدك والله 2700 درهم بين 270 اورو 54000 ريال. باش كتدي اختي كتسدي ربي الله الله يسهل لك كاين هاد لاباك ديال 2900 درهم 58000 ريال. الله كندير 2900 درهم ديال 290 اورو انا قلتها له نجيب لك ثلاثه الدجاجات عندها صوب لك داك 2900 درهم فيفا جبتي جيبي شي داك الفلوس يشطوا خليها اوه شريتيني اش وصلني للجزائر دابا اش وصلني هذه كدير 4000 درهم
2900 درهم اللي هي 290 درهم هادوك جابتهم لي بنتي من الحج. وبين 280 يورو اللي 290 اورو. نصوبك 58,000 ريال هي 2900 درهم 2900 درهم وبين 280 يورو 290 اورو اللي هي 58,000 ريال. لا 2900 درهم اللي هي 290 اورو اللي هي يا السين 58,000 ريال. عندي جوج لاباج 2900 درهم عندي في الانستغرام دايره اللايف فوالا. وكاينه هاد لا باك تبقى لكم 2600 درهم بين 260 اورو 260 اورو 52,000 ريال هي 2600 درهم. وديريها 2800 درهم هي 2800 درهم بين 280 اورو 280 اورو دير اللي هنايا هي فوالا 52,000 ريال. دابا بصح كون هادي والله نجي الله يكبر بك ما شيري لي خطيك الله يطول لي عمرك. 1300 دونك فوالا 2600 درهم هي 52,000 ريال وبين 280 اورو بلو 260 اورو اللي 260 اورو اللي هي 2600 درهم 52,000 ريال بالنسبه لهاد لاباك. شوفي هاد المارغوريت لا ما تزيدش تزيدي خاتم. لا شوفي هذيك اللي فيها كاينه هاد لاباك زوينه صغير عليها. جيبوا هذيك غير جيبوا لي 2600 درهم هي 52,000 ريال 2200 2600 درهم بين 260 اورو 260 اورو 52,000 ريال. ها هي دير والله يعطيني لا صافي 2600 درهم هي 260 اورو صافي 52,000 ريال. هذيك الثمن هذيك 1600 1800 درهم هذيك 2600 درهم هي 52,000 ريال 2600 درهم بين 260 اورو هذه 260 اورو اللي هي 52,000 ريال. هذيك راه كاينه دمالجه. فوالا 52,000 ريال هي 2600 درهم 2600 درهم بين 260 اورو 260 اورو اللي هي 52,000 ريال. يدخل فيه دابا فوالا 260 اورو اللي هي 2600 درهم 52,000 ريال. شحال 1550 درهم. دونك هانتوما 2600 درهم بين 260 اورو 260 اورو الله اللي كاين راه يونس يجي يهضر معاك لما ما جيت هذه واحد 52,000 ريال. فوالا انا عاد غادي نشدو فيه صافا الحمد لله اللي خديت. بيعيهم فلوس. لا غادي نقدم غادي يمشي 2500 درهم هي 52,000 ريال. وتتعامل معنا داكشي فين هاد لاباك انا لا الا 2300 درهم 2300 درهم بين 230 اورو ما درتش الثمن ديال 230 اورو اللي هي 2300 درهم. زينب 2300 درهم اللي هي 2300 درهم بين 230 اورو 230 اورو اللي هي 49,000 ريال. دونك فوالا مرحبا اختي محال الحال. انا تبخدم. فبالنسبه لهاد لاباك الله يسهل عليك اختي. عاد كتكمل قرايه والله تتقدمي ان شاء الله. ها هو راهي السين دونك كتحيد لك فيه هذاك انا حيدتها ولا طاح 2300 درهم بالنسبه لباك المغياج. ما عندكش فيسبوك؟ ما عندكش يمكن فيسبوك. لا 2300 درهم 1300 درهم وبين 230 ما عنديش فيسبوك انا. واش انا انستغرام الانستغرام كاينه لاباج ولكن ما كيبارطاجيش فيها بزاف. فيسبوك 230 تعليقات ميزه بوحده. فوفو يا حبيبتي هادي فيكس هنا. سينون بغيتي غير البوندونتيف دوزي الواتساب عندي ياسين يجاوبك ماشي مشكل. دونك فوالا كاين هاد لاباك فيرزاتشي انا نعمل غير الدار ديال 3000 درهم هي 60,000 ريال 3000 درهم بين 300 اورو. ما تلقايش هاد 3000 درهم هي 300 اورو. فري باردون. دونك فوالا كاين هذا بنانا هي ديال 2800 درهم 2800 درهم وبين 280 اورو 280 اورو. مشاري انا خاتم بالديامون 2800 درهم شفروا لا 2800 درهم بين 280 اورو 280 اورو تينا مشيتي درتي 56,000 ريال. فيسبوك انا ما عنديش الفيسبوك فوالا قالت لك ما كديرش تديرش فيه. فيه كنحطو فيه
شوف اخت كاين هاد لاباك هانتوما جوري عم راه 3100 درهم هي 3100 درهم بين 300 يورو 310 اورو اللي هي الاحمر هاي 60000 ريال. اللي ولينا عندي جوج منتجات يصوبوا 3100 درهم بين 300 يورو 310 اورو اللي هي 62000 ريال. فوالا. 3100 درهم بين 300 يورو 310 اورو اللي هي 62000 ريال. حنا ما كنديروش فيها الله يبوسها اللي فيهم كلشي كاين كاينه هاد السلسله دايره 2900 درهم هي 2900 درهم بين 280 يورو هي في بوي 58,000 ريال. 2900 درهم هي 2900 درهم بين 250 يورو. كتسحب لي كتبات 3500 درهم 3500 درهم وبين 350 اورو. زوينه بني تاقد وتنجي 3500 درهم 3500 درهم بين 350 اورو اللي شحال هي هذوك اللي فيهم البويض 70,000 ريال. لا انا واش ديال 800 درهم هادشي يدير معاه الثمن 3500 درهم غادي نعرف هذا خوها 3500 درهم ساعه الله يكبر بيك. 3500 درهم ديال 350 اورو. لا حنا عندنا درك الفاكسين باك 70,000 ريال. عاد ضربي الفاكسين ما ديريش كمام 3500 درهم ديال 3500 درهم ديال 350 لا لا ما اورو. يمكنش 70,000 ريال. كورونا مازال انت مازال صغيره كنت خدامه تصيفي باينه عاد ضربتو البارح 3500 درهم ديال 350 اورو. 70,000 ريال. تلعبوا لهم الشوكه من المدرسه دابا دابا راه يومين هي ما كتقدرش تهزي يديها عطاوني 50 كاينه هاد لاباك الثاني 4700 درهم اللي هي 470 اورو اللي هي 94,000 ريال. ديال لي روسو ديالها 94,000 ريال اللي هي 4700 درهم. 4700 درهم بين 460 يورو اللي هي 470 اورو. 94,000 ريال. اللويز هذوك لا فوالا كاري كبير وعطيلين وكيبقى لكم 4700 درهم بين 460 يورو. وهذاك ديال الابيض نسيت كاين هاد لاباك دابا يمكن تصوبوا السبت كيبقى لكم ب 2900 درهم هي 2900 درهم بين 380 يورو. 290 اورو اللي هي 58,000 ريال. وهي ما تجيش 2900 درهم بين 280 يورو 290 اورو. نجيب لها الحاجه اللي ما كاين هاد لاباك هانتوما ديال 3500 درهم 3500 درهم 70,000 ريال. فوالا كل الصوب ديال 3 حديثه كامل شي 600 ديال 3 ديك الفات يخداو البنات كاين هاد لاباك 4000 درهم اللي هي 80,000 ريال 400 درهم بين 400 اورو. جوج كوات 4000 لا هي درهم ما تشوفلاش ديك السناس اللي هكا لا ديك اللي في 4000 درهم بين 400 اورو. هي طالبه واحد 80,000 ريال. غنشوف خواتم واقيلا اللي ما بقاوش فوالا وهذه خذي هذه او ميليو هذه كتمشي مع لونسومبل ديالها. سينون هذه دايره 10,500 درهم اللي هي 2500 درهم. واخا قعها حتى الشهر الجاي شحال دابا هادو 3 الشعر فيه ما تلقايهش والله ما تلقايها هذه بعدا راه هادو الغافينيتي ياك ديال الغافينيتي ديريها 1550 هذه هذا بحال ديال مريم بحال ديال المريض هذا الغليظ زوينه الغليظ ما بقاوليش كتبري هذيك ديامو كيدخلوا غير مره ما كيقولوش يدخل هذا الشيء هذا لا ما كاينش شكون هكا زوين غنجلس ما عنديش لا ما نعطيوها الكبيره نعطيوها غير الصغير وهذا دور عافاك ويلقات وخويتي كامل اونسومبل كامل ما عنديش الكورميطه ديال الكورميطه ديال كيكونوا ثلاثه ياك فوالا. شي صف كامل بالنسبه لهاد لاباك ديال الصف المغياج داير 4000 درهم اللي هي 80,000 ريال 400 درهم بين 400 اورو. 80,000 ريال اللي هي 4000 درهم واللي هي 100 اورو. قلت هذا مازال 400 اورو 400 اورو بين 400 درهم. كاين هاد لاباك ديال 2600 درهم 2600 درهم ديال 260 اورو. 52,000 ريال.
2600 درهم ديال 2600 درهم ديال 260 اورو ديال 260 اورو 52000 ريال. 2600 درهم 52000 ريال. كاين هذا لو ميم بري 2600 درهم بيان 260 اورو 52000 ريال. فوالا 52000 ريال. ولكن يجيب لها 2600 درهم. دابا يتبعهم له. هي مرتها كتبقى قبل الوقت. ماريا كاين هاد لاباك ديال 3000 درهم 160000 ريال 3000 درهم بيان جيب له فاطمه الزهراء داك الشيء 3000 درهم 160000 ريال. مريم ظريفه هذيك. 3000 درهم بيان 300 اورو 160000 ريال. في الفيترينا عتبع لا ما نبيعهاش. 3000 درهم 160000 ريال. 3000 درهم بيان 300 اورو 60000 ريال. 3000 درهم بيان 300 اورو 60000 ريال. مالاش 3000 درهم 60000 ريال. 3000 درهم بيان 300 اورو خويتم 60000 ريال. كامله كويرات. 3000 درهم بيان 300 اورو. يلا حبيبه. 3000 درهم سما حبيبتي شكون راحتكم 3000 درهم 60000 ريال. 3000 درهم بيان 300 اورو اللي هي 60000 ريال. 3000 درهم بيان 300 اورو. 3000 درهم بيان 300 اورو اللي هي 60000 ريال. فوالا 3000 درهم بيان 300 اورو اللي هي 60000 ريال. كاين هاد لاباك هانتوما 2400 درهم بيان 240 اورو كيبقى لكم 48000 ريال. تري شيك كيجي في البيسه و 48000 ريال. دونك فوالا شوف حوال 2400 درهم تري شيك بور لا في كوتيديان. اي كيبقى لكم 48000 ريال. عندك كومانديه لك اختي جيبي لي هذاك ايه هذا بحال اللي كنت ديجا لابسه لكم ديال المملكه 3600 درهم هي 72000 ريال. 3600 درهم 3600 درهم ما عرفتكم. وبيان 360 اورو هي 360 اورو 72000 ريال. شخبارك كيف انتي؟ 3600 درهم هي 72000 ريال. 3600 درهم ماشي مشكله الكمامات كلشي ولا مخبى. هادشي اللي فهمتي. 3600 درهم. بقيتي صحيحتك. تكلم خالد تكلم ياسين. الله يسير بقيتك. الله يسير. ضروري والله يرحم المقاده مسكينه. الله يرحمها وينزل عليها. امين الحاجه الله يسير. الله يخليكم صحيح. الله يبارك فيك. الله يسلمك كبيره. كاين هاد لاباك هانتوما اللهم امين. الله يشافيك. دونك كيبقى 3600 درهم. ما كاينينش داك ماني سميطات. دونك فوالا 3600 درهم هي 72000 ريال. 3600 درهم هي 72000 ريال. 3600 درهم هي 360 اورو. انا عندي المبلغ كوماندي لي شي فوالا. هذا عطيني غير بحالاش الموديل. كاين هاد لاباك هانتوما كيبقى لكم 3500 درهم. 3500 درهم اللي هي 70000 ريال. عندي في المحل 3500 درهم بيان 350 اورو اللي هي 350 اورو اللي هي 70000 ريال. 3500 درهم هي 350 اورو 72000 ريال ديال المارياج. بيان سور هذا راه ديال رافينيتي. اي غير كنقولوا رافينيتي اوتوماتيكمون كتعرفوا لا كاليتي ديال لارتيكل. فوالا دونك كيبقى لكم 3500 درهم اللي هي 70000 ريال. 3500 درهم بيان 350 اورو. الميجاد ديال دايما اييه فوالا كاين هاد لاباك كيبقى لكم 3400 درهم هي 860000 ريال. 3400 درهم بيان 340 اورو. 68000 ريال. رافينيتي اوسي.
كاين هذا ديال 3400 درهم 68 الف ريال. دايوغ كيما كتشوفوا معايا بالنسبه لهاد لي بيير اللي هنايا كيبانوا لكم بحال دي بيير اللي هما كبار، هما او كونطرير راهم غير دي بتي بيير مدفونين في الذهب الابيض كيعطيو هذاك ليفي اتيرون هكاك. دونك 3400 درهم. ماريا الفاطمي منوره بوجودكم ما شيري الله يبارك فيك. دونك كاين هذا اوسي غافينيتي 4000 درهم 180 الف ريال 4000 درهم بيان 400 اورو. 80 الف ريال هي 4000 درهم 4000 درهم بيان 400 اورو. فوالا دونك 80 الف ريال كيما كتشوفوا معايا ديال رافينيتي اوسي بلا ريفيرونس ديالهم كاملين. هاد لي باك اللي كنوريكم فونتر كاين فونتر كاين هاد لا باك ديال القدس فوالا 5200 درهم اللي هي 5200 درهم 104000 ريال 5200 درهم بيان 520 اورو 520 اورو 104000 ريال. ما عنديش نصور. 5200 درهم 520 اورو 104000 ريال 5200 درهم بيان 520 اورو 520 اورو 104000 ريال 104000 ريال هي 5200 درهم 5200 درهم بيان 520 اورو نديرو ابتسام مع غير هي ما خصنيش نقص لك عليه يديك 520 اورو. خصو يركبوا الاول عاد يتبعوه. هذا ما درنا لك هذا. كاين هذا ديال القدس اوسي ديال 5800 درهم 116000 ريال وهادو هذا يجيب 580 اورو اللي هي 5800 درهم 116000 ريال. وراه كتقلب عليه ما تصايبش ما صافش. 5800 درهم بيان 580 اورو. حتى لويزا يمكن ولكن انت 116000 ريال هي 5800 درهم. لا خاتم عندي عندها الخاتم وعندها السلسله. كاين هاد لاباك ديال 3800 درهم 76000 ريال هاد التلبيس 3800 درهم. لا ما فيش تلبات ما يصدق لا فوق الباتي ولا والو تضرب فينيتي بالعكس. قاص حتى هو الغالي فيه 3800 درهم هي 380 اورو. ثلاثه باش قلت لك 76000 ريال هي 3800 درهم هي 380 اورو. الطوندونس هادو ثلاثه واحد في واحد في واحد. 3800 درهم هي هي اللي جايبانا لنا مرحبا احنا كنمشيو عند الزيت. كاين هاد لاباك ب 3700 درهم. لا لا شتيها هي قلت تمشي معك هكا. كوثر ومحمد ماشي غير دوزي الواتساب صيفط لينا ميساج و نوريوك لي موديل اللي ديجا كنخدمو اللي عجبتك شي حاجه نجيبوها ليك سوغ كوموند. تا هو نعطيو والله الا في الكونفينمون دونك 3700 درهم بيان 360 يورو 370 اورو هي 74000 ريال. جبت البناتي في يديهم لا غير شي شويه يجيو تبارك الله. 3700 درهم. ما مزياش. كاين هاد لاباك ديال 4800 درهم 96000 ريال 4800 درهم بيان 480 اورو 480 اورو هي 96000 ريال. عطيني شو لويزا 4800 درهم بيان 480 اورو 480 اورو اللي هي 4800 درهم. شنو يجيبلهاش الله الحاج راه صور راه كبار. دونك هانتوما هو ولات قدوك 4800 درهم ديال رافينيتي اوسي كيف قلت. شافك لويزا هي جدات لويزا. دونك فوالا 4800 درهم بيان 480 اورو. نخدم لها طيات صغار. دونك فوالا ام يانيس مرحبا بك ام يانيس. انا غير شويه يمكن لها هذه الفروج ولا شوفوا معايا حتى هي عندها زير عليا زي هذا شوف كيفاش 4800 درهم بيان 480 اورو. يعملوا معاك رقيه شوفوا زادين لي هذه اللي داوم هذه دوك 3200 درهم هي صغيره وهذيك 3200 درهم ou bien 320 euros. يمكن عس هي صغيره جوج ديالهم Voilà. خدامهم بالكومبا
درهم كومون. كاينين هادو شوفوا معايا ديال الملاكه 4200 درهم هي 420 اورو. 4200 درهم هي 420 اورو. 420 اورو اللي هي 84,000 ريال. هذيك ماذا بيا نصوروا له السلسله وصيفطها فوالا له 4200 درهم هي 480 اورو. صوب لك عليه. نصيفطوا له كاين هاد لاباك تقريبا بحالو 3700 درهم هي 74,000 ريال. نصيفطوا له هو يخدم 3700 درهم بين 360 يورو 370 اورو اللي هي 74,000 ريال. ونعطيوه دابا العين البنت كدير معايا فوالا صيفط لك عليه. 3700 درهم بين 360 يورو. السيارة فيها اللويز. فوالا ام مريم الله يبارك فيك ما شيري ميرسي. كاينه هذه دايره 3500 درهم 90 اورو ديال الفيلم بلوتو 90,000 ريال اللي 650 اورو القلوي. باردون 3500 درهم بين 350 اورو اللي 650 اورو اللي هي 70,000 ريال. كاينه هذه 3500 درهم بين 350 اورو. راه هي هذيك كيقولوا لها حتى الفيليل فنيسه 3300 درهم بين 330 اورو اللي هي 66,000 ريال. 3300 درهم 3300 درهم بين 330 اورو 66,000 ريال. شنو هي اللي ناخذ الزبيده ولا كثير ديروا غدا علاش إلا كتبغي بغيتي غادي تصيفطيه. كاينه هادي نصور لك الأحوال. ها هو هذاك 3800 درهم هي 76,000 ريال. كوموندي. 3800 درهم بين 380 اورو 380 اورو. انا قلت زعما ناخذ اونصومبل حوالقات تبقى خلاص 76,000 ريال. دابا في الطوندونس وهذاك الخفل خلي لها 3800 درهم بين 380 اورو 380 اورو. ماشي مش بحالك لا كاين هاد لاباك 3800 درهم بين 380 اورو 380 اورو اللي هي 76,000 ريال. 3800 درهم هي 3800 درهم بين 380 اورو 380 اورو. فوالا ان شاء الله شيماء هدى مرحبا والف مرحبا غادي تشرفينا ما شيري. دونك 76,000 ريال هي 3800 درهم. كاين هذا اوسي يدير 3500 درهم 3500 درهم هي 70,000 ريال. وبين 350 اورو اللي هي 350 اورو اللي هي 70,000 ريال. بالنسبه لهاد لاباك د مارياج هذا نعطوه شي شي واحد زين 3500 درهم بين 350 اورو. اوفر فوالا نمشي نشوف في الكونتاكت كاين هاد لاباك كيبقى لكم 3600 درهم هي 3600 درهم بين 360 اورو 72,000 ريال. فوالا gourmette جنات كاينه اون شين بوندونتيف بور لا gourmette نصايبوها لك سور كوموند ما شير. سينو بور لانستون اللي زعما ديسپونيبل في المحل هما لي جين و لي براسلي اوسي. فوالا فهاد لاباك 3800 درهم بين 380 اورو 380 اورو. كاين هاد لاباك 3800 درهم 3800 درهم بين 380 اورو 380 اورو 76,000 ريال. دابا المرة غتشوف ما غيبان لها والو. 3800 درهم بين 380 اورو 380 اورو. حسب 6 وعطيني داك 3 6 3 فاختي نحطو فاختي واجي تشوف هذا خليتي خليك ليلي انت خليك الله يكبر لك ليلتك الله يطول لي عمرك. امين يا رب. زوينة قلت زعما في عوض هذا كنا خدام من قبيله
الثمن ديال البراسليات اختي اللي دايره في يديك. داكوغ ام ماريا حبيبتي، بالنسبه لي براسلي كاينين هاد ثلاثه اللي ديجا لابسه لكم هنايا في الاول كيبقاو لكم 11700 درهم، 11700 درهم ديال 160 يورو. كاينه جلوي كتبقى لكم دونك هانتوما لا غيجيب لك قدك جلوي كيمشي مع لونسومبل ديالو. شانيل كيبقى 6800 درهم 136000 ريال، وهاد لو ديرنيي ديال الكلو كيبقى لكم 5000 درهم 100000 ريال. انا قلت ندير ثلاثه هكا 100000 ريال هي 500 درهم لا انا معجبوني هادو ou bien 500 euros اللي هي 500 اورو. يجيو حسن وشوفي شي شويه واسع على هذا. كاين هذا داير 3800 درهم 76000 ريال. يبقاو في يديك وهو ما تمشيش لهذا. هو كاين اوسي هذا ديال العش هو يصوب لك الباو 3500 درهم bien 350 euros اللي هي 70000 ريال. خذي هاد الثلاثه هادو فوالا 3500 درهم bien 350 euros شويه 350 اورو لا لا غادي تبقى 70000 ريال. لا فوالا شويه 19 ونص. هادو شحال القياس هادو شي 18 وشي شويه شي 18. هادو هذا كاين هاد لاباك اوسي شفتو معايا تري شيك 2600 درهم هي 2600 درهم bien 260 euros دير لي 20 52000 ريال هي 2600 درهم. في بالله هذاك 2600 درهم bien 260 euros. فرار بغيت كاين هاد لاباك تا هو على شكل كاري شحال كيبقى 3800 درهم هي 76000 ريال. 3800 درهم bien 380 euros 380 اورو اللي هي 76000 ريال. خطير هذا وغالي. والله الا خاطر هذا 3800 درهم. بوحدو والو ما عندهاش فين تحيد ولا هكاك ديال ولكن فوالا تبارك الله خطير ثقيل. 3800 درهم هي 76000 ريال. بقى شي طوخه شدي. غادي يعجبك كلشي خذ بعدا حال شدي. خاطر شحال لونسون كامل لا تخاف دونك هانتوما بالنسبه لهاد لاباك ديال 4400 درهم هي 4400 درهم. 6 مليون و40000 88000 ريال هي 4400 درهم. ودابا قول لي هادوك شحال غادي يطيحوا ثلاثه منهم ثلاثه 4400 درهم bien 440 euros. 13700 درهم. عاد انت خصك الكبار ديالو 4400 درهم هي 88000 ريال. 1 و74000 ريال. وهادو انا نقول لك 80. 4400 درهم bien 440 euros. 500. هذا فوالا هادو داير 4400 درهم 88000 ريال ديال الصف. لو موديل جديد. صوب مع راسك كاين هاد لاباك 3200 درهم 64000 ريال. شوفي راه 3200 درهم bien 320 euros 28 اورو العبيات راه حنا الناس فين معاهم 64000 ريال. غيتا واخدها ولد خالتي 3200 درهم bien 320 euros 28 اورو هي 64000 ريال. ثقيل بزاف راه غادي ل 20 غير تبدي شد. كاين هاد لاباك داير 2600 درهم هي 52000 ريال 2600 درهم bien 260 euros. شوف انا عجبوني ثلاثه صراحه ولكن تدي تدي غادي 50 غرام ديال وجاي قدك. دونك فوالا هما الطوندوز دابا 2600 درهم هي 52000 ريال. راه ما كاينش الفورمه ديالها. كاملين اللي عندك كاين هذا الرقاق ديالهم ما تمشي راه عندي ولكن ما عنديش فورمتك. هاي انت لا ما صدق خاف كاين هاد لاباك كل يوم صافي يكون كيبقى لكم 2700 درهم 2700 درهم bien 260 يورو 270 اورو اللي هي 2700 درهم. 54000 ريال 2700 درهم bien 260 يورو 270 اورو اللي هي 54000 ريال. 2700 درهم bien 260 يورو 270 اورو مزيان الصراحه 54000 ريال. صورتي الزبيده هادشي اللي كنبيعو. صورتي الزبيده امي انيس والله حبيبتي لا غير كيجيب لك الله وصافي. الزبيده تختار او كونترير. عارفه شنو كيرجع في المخ دونك فوالا فبالنسبه لهاد لاباك ديال 2700 درهم 54000 ريال. لا لا حول اجي يلا يسهل عليها. والله ما طلبت قلنا شنو طلبتك
لا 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 الله يسهل لا، شي راجل تجي تشري هاد منها لاباغ 3600 درهم 3600 درهم ديال 360 اورو ما حجتها هزه 72000 ريال طب ها 3600 درهم بقول لها لك نسينا 3600 درهم ديال 360 اورو صحابي جبت صافوات كانوا في الدين 72000 ريال 3600 درهم ديال 360 اورو واش بلاشي تسلي 72000 ريال يا صاحبي امين يا ربي ميرسي 3600 درهم هي 3600 درهم بيان 360 اورو كتخمم شي تخميم 360 اورو تقول لها تعلمنا نوجد يتخمم من 72000 ريال 3600 درهم بيان 3600 درهم بيان 360 اورو كاين هاد لاباغ 2100 درهم اللي هي 2100 درهم بيان 200 يورو 210 اورو هذا حيت 2100 درهم هي 2100 درهم بيان 200 يورو 210 اورو ولكن هذاك الجويزه 42000 ريال شويه ما صيفط لك في الواتساب كاين هذا قولي لي اشنو وي جنات يلاه دوزتهم ما شيري جنات بالمناسبه راه البغاسليه كياسين ولا الكورميت الكورميت ديال لويزا راه وجداتها جنات حتى الدوزيام موراها قبيله وسطاني ياسين قال لي غير تبان ليك لي كورميت لويزا وي كاينه هنا شوفها راه الفوق جنات الا بغيتي دوزي الواتساب يصورها لك ياسين مصيفطها سينو حتى تجي موراها المحل هاد العشيه غيساليها راه عند الصنايعي الفوق عند المعلم غير تسالا وهذا وي كاينين جنات غير تجي قولي لي ياسين يوريهم لك ويوريهم لك حبيبتي مرحبا كيركب لها غير لويزه 21 بقات لك غير لويزا راه كيركبها لي راه عاد جابها ياسين هاد العشيه دونك 2800 درهم 2800 درهم بيان 280 اورو 280 اورو كاين هاد لاباغ 3500 درهم اللي هي 70000 ريال 3500 درهم ديال 350 اورو كاين هاد لاباغ كيبقى لكم 3200 درهم اللي هي 3200 درهم وبيان 320 اورو 320 اورو حل حبيبه الباب حل باباتك 3200 درهم هي 64 ألف ريال 3200 درهم هي 320 اورو 320 اورو هي 64 ألف ريال 3200 درهم هي 320 اورو 4 اوكي الله يحفظك حبيبتي مرحبا ما شيري جنات 3200 درهم هي 64 ألف ريال شوفي هاد الليبول كاينه هاد لاباغ اوسي 3300 درهم 3300 درهم ديال 330 اورو 66 ألف ريال هي 3300 درهم ما عنديش لاشارج ما وصلتلهاش شوفي صيفط لها ديالي فين صورتي ما صيفط على دغيا 3300 درهم بيان 330 اورو 66 ألف ريال هاد الخداده كلشي محيح عليها 3300 درهم هي 66 ألف ريال هاد الحمر هادو كاين هاد لاباغ هانتوما كويس الخداده وداك اللي حداها 2500 درهم هي 2500 درهم بيان 250 اورو 250 اورو اللي هي 2500 درهم شكون راه الشوك ولا 50 ألف ريال هي 2500 درهم بيان 250 اورو ما فيهمش اخويا هادو 250 اورو ما هذا البركه اها 2500 درهم هذيك عاوتاني استاذ جينا لاباس عليك تبارك الله منوره بوجودكم ماشي غير فتاه الزهراء حبيبتي 2500 درهم 2500 درهم بيان 250 اورو 250 اورو 2500 درهم دونك فوالا فوالا كاين هاد لاباك ديال 2300 درهم 46 ألف ريال 2300 درهم بيان 230 اورو 230 اورو اللي هي 46 ألف ريال
2300 درهم ou bien 230 euros 230 euros 46000 ريال. هادي لا ليش لا هادي عرفيني انت باش 2300 درهم ou bien 230 euros 230 euros هادو ما يجيوش نجيبهم لك الا بغيتي 46000 ريال. انا اختي الحين كار كاين شي واحد اخر غنشوف كاين هاد لاباك ديال 2700 درهم 154000 ريال 2700 درهم ou bien 260 يورو 270 اورو اللي هي مشي طايح لك شنو قالت لكم زبيده؟ 54000 ريال 2700 درهم bien 260 يورو 270 اورو اللي هي 54000 ريال. كاينين في الذهب الابيض بحال هذا 2400 درهم 48000 ريال 2400 درهم bien 240 اورو 48000 ريال. فدابا الزهره ماشي غير هادي دايره 800 درهم غير 800 درهم 16000 ريال. كاع الناس كيحماقوا عليها وكتجي تري شيك في البيسه بون شي حاجه ديال كل نهار اي كتبقى لكم غير ب 800 درهم وبيا 80 اورو اللي هي 80 اورو اللي هي 800 درهم 16000 ريال. دونك فوالا شوفوا معايا السلسله ديالها ديال فرصه يعني ما كتخافوا لا تخت عليكم لا والو لا كاليتي ديالها زعما زوينه وكتبقى غير ب 800 درهم 800 درهم هي 16000 ريال. بالنسبه لهذه دايره 10500 درهم مليون و10000 ريال. فوالا بالنسبه لهاد لاباك 2900 درهم 580000 ريال. شنو؟ دونك كاين هاد لاباك داير 48000 ريال 2400 درهم بيان 240 اورو. ها واحد كاري ما يشوفك كاين هذا ديال الصف لا ما كيطيبش 2400 درهم 48000 ريال 2400 درهم بيان 240 اورو. كاين هاد لاباك دايره 1800 درهم 36000 ريال 1800 درهم بيان 180 اورو. هذا تا هو تري شيك 2200 درهم 44000 ريال اللي هي 2200 درهم بيان 220 اورو 220 اورو اللي هي 44000 ريال. شي زين غير فلوس 2200 درهم بيان 220 اورو 220 اورو. اي كاين هذا اللي كيبقى لكم 1600 درهم بيان 160 اورو اللي هي 160 اورو اللي هي 1600 درهم 32000 ريال. بقى ما بقاوش لي مغياج دونك فوالا شوفوا معايا لونسومبل اللي ديجا لابسه ليكم ديال الكلوي فيه لا شيبوندونشي في لي بوكل لا باغ او لو براسلي هو هذا. فالونسومبل كامل ساكوت 15200 درهم هي 15200 درهم واللي هي 1,140,000 ريال. السلسله ديال محبوبات الجماهير 800 درهم هي 800 درهم 16000 ريال. وبالنسبه لهذه 10500 درهم هي 1,100,000 ريال. بالنسبه لي براسلي كاين هاد السريت له داير 11700 درهم هي 1,034,000 ريال. شانيل كيبقى لكم 6800 درهم وهاد لو ديرنيي كيما داير دونك فوالا 5000 درهم هي 100,000 ريال 5000 درهم بيان 500 اورو. دونك فوالا بالنسبه لهاد لاباك كيبقى لكم 2400 درهم بيان 240 اورو. وهذا اللي في لو ميليو داير 3300 درهم بيان 330 اورو. دونك بالنسبه للناس اللي دائما متابعينا كنبغي نشكركم بزاف على التتبع ديالكم على الحب ديالكم على الوفاء ديالكم على لي كومونتير زوينه ديالكم. اما الناس اللي اول مره كيشوفوا معنا اللايف ما تنساوش تابوناو في لاباج فيسبوك كي ديجا ايفيك دير في كومونتير باش اون فوا كنديروا لايف كتلقاو نوتيفيكاسيون هكذا كتقدروا تشوفوا معنا كاع لي نوفوتي ديالنا. كانوا هادو هما لي زارتيكل ديال هاد النهار على امل لقاء بكم غدا ان شاء الله في لايف جديد مع لي زارتيكل ديال كونوا في الموعد. السلام عليكم.